السلام عليكم. شوفوا هاد الاستاذة الجزائرية شنو كتقري التلاميذ وشنو كتقول لهم على المغرب. دات la Coupe d'Afrique البارح. واش تمنيتو نتوما؟ شكون؟ بصح حبيت نفهم حاجه، دوكا حنايا شكون الدولة العربية اللي جارتنا؟ بصح لا معليش، على ما حبيتوش المغرب تربح؟ علاش؟ حقرونا في الماتش. يحبونا ولا ما يحبوناش؟ احنا نحبوهم ولا لا؟ 1 2 3. دابا انت استاذه جزائرية، دابا انت استاذه في دولة الجزائر، حول ولا قوة الا بالله. ومن قريتهم للمغرب، قول لهم راه واحد جزائري جا وصور راسو باللي بال في الملعب، قول لهم هذا راه جزائري، قول لهم باللي راه فرنسا جات الجزائر وقلعت الجماجم ديال الجزائريين ودارتها في المتحف، كيجيو ال touristes يشوفوهم، قول لهم وباقي لحد الان كيجي الرائد فرنسا تما كتبوسوه وتدرعوه، قرية لهم حتى هو. استاذه عديمه شرف، استاذه لا تشرف الاساتذة، لا تشرف حتى المزبله، ولكن معروفة راه مدفوعة عن بعض الكبرانات اللي معروفين. تحياتنا للرجال الجزائريين، اما انت لا تشرفين. نقول شي كلام ماشي هو هذاك، من الاحسن كيقول لك خير الكلام ما قل ودل، غير شي تهود الخير. والسلام عليكم ورحمة الله.